مرحبا بكم معايا في فيديو جديده. جيت لكم اليوم ان شاء الله بهذا اول فيديو ان شاء الله غادي يكون في القناه. سبق لي كنت نزلت فيديوهات اخرين ولكن كنت متردده، ودابا ان شاء الله غادي يكون اول فيديو في القناه. نتمنى ان شاء الله باش تكون بدايه جديده وتكون بدايه موفقه بتشجيعاتكم وبلي لايك ديالكم. ما تنساوش تضغطوا على او اللي غادي يكون اول مره غادي يشوف القناه ديالي ما ينساش تضغطوا على زر الجرس. سمحوا لي راني شويه مرتبكه. زر الجرس وزر الاشتراك وباش يوصلكم اي فيديو جديد ان شاء الله غادي نحطه قريبا في القناه. جيت لكم بهاد لا فيديو هذه كما شفتوا في العنوان غيكون هو مشتريات اللي غادي يساعدوني في التحضيرات لعيد ميلاد بنتي سلمى اللي غادي ان شاء الله غادي تقفل السنه الاولى ديالها. نتمنى ان شاء الله ربي يحفظها لي وربي يقدرني انا وباباها باش نوصلوها فين كنتمنى اي واحد يوصل لوليداتو. نتمنى ان شاء الله ربي يخلي لكم وليداتكم ويحفظهم لكم، ونتمنى ربي يرزق كل محروم الذريه الصالحه ويذوق هذا الطعم هذا ديال الامومه صراحه. الله يحفظهم والله ينجيهم ان شاء الله. غادي نشارك معكم هاد المشتريات اللي شريت او لو تيم اللي غادي نمشي معاه ان شاء الله في التحضيرات في هاد لا فيديو هادي. لا فيديو الجاي غادي نشارك معكم التحضيرات ديال الوصفات وديال الديكور ديال البوفيه وبزاف ديال الحوايج. ما تنساوش تضغطوا على زر الاشتراك كما قلت لكم باش يوصلكم الجديد. غادي نوريكم ان شاء الله باش غادي غنمشي معكم طاب بطاب. اول حاجه ما غاديش نشارك معكم لا غوب هذا حتى تشوفوها ان شاء الله في لقطات من الحفل وتشوفوها ملبوسه، لان ما تشوفوها هكا تقدر ما تبانش. دونك اول حاجه غادي نبدا بها هي خديت هاد. انا مش غادي نمشي لها ان شاء الله على هاد لو تيم هذا. صراحه مشيت لعند السيد اللي كيبيع هادشي، كنت بغيت ندوموندي هادشي في لو سيت شي سيت شينوا بانغود ولا هذا، ولكن صراحه ملي خرجت لقيت هنا عندنا في الرباط لقيت زعما كاين كلشي موجود عندنا، كلشي اي حاجه حليتي لها فمك كاينه في البلاد ديالنا. دونك داكشي علاش ارتأيت انني نمشي لما نمشي ونشوف الحاجه كيفاش دايره وناخذها، ولا نبقى نتسنى فيها وتوصلني ماشي بداك الشكل اللي كنت متوقعاها. دونك شفت بزاف ديال لو تيم، كنت بغيت ندير لو تيم ديال لا رين دو نياج ولكن لقيت داكشي ما عجبنيش. دونك فاش شفت هاد لو تيم ديال لي برانسيس صافي خديت هذا وغنمشي لها ان شاء الله على هذا لو تيم هذا. هنا كل حاجه خديت منها جوج، كل باكي فيه 10. كاين واحد الباك تيكون فيه كل حاجه منها 10، يعني 10 طباصل 10 السرابز 10 الكيسان المهم هكذا. كيدير شي 80 درهم. انا اليوم ما نقول لكمش لي بري لانني ما عقله على التوتال، ولكن كل حاجه بوحدها ما عقلاش عليها. دونك غادي داكشي اللي لقيت في داك الباك اللي قلت لكم تيدير 80 درهم. كاينين شي حوايج اللي ما غاديش نحتاجهم انا، دونك قلت اللهم ناخذ كل حاجه بوحديتها وغادي زعما غادي يكون مزيان حسن ليا. دونك خديت هاد الطبيصلات هادو، راه غادي تشوفوا ميم تيم فيهم كاملين. خديت هاد الطبيصلات هادو كيكونوا فيها 10، انا خديت جوج معاهم هاد السريبيتات. خديت هاد الكيسان هادو حتى هما ميم تيم. خديت هاد اللي كنديرو فيهم القليه. المهم غادي تشوفوا كلشي اللي غادي نحضر ان شاء الله في الفيديو الجايه. كلشي غنحضرو انا بيدي، يعني بغيت نحضر كلشي بيدي ان شاء الله، اكيد بالمساعده ديال الاهل ديالي. خديت هادو اللي كنديرو فيهم لاكاك، ما عرفتش شنو سميتهم، كيجيو دايرين بحال هكذا كتحط فيهم لاكاك. خديت هادو فيهم شي 25 وحده. خديتهم ب جوبونس شي 15 درهم ولا شي حاجه بحال هكا، ما غاليينش بزاف. خديت هاد ما عرفتش واش وريته لكم ولا لا. خديت هاد لاناب، هو هكا داير على شكل ميكا، غيبان لكم خربق حيت حليته وشفتو. هو فيه 90 على 90، يعني الا جهد ديال الطبله داير هكذا، حتى هو ميم تيم.
هذا داير شي 25 درهم هكذاك، على ما اظن شي 25 درهم. وفي الديكوراسيون هادشي اللي غادي نحتاج في زعما اللي غادي يكون فوق لا طابل. وهذا ماشي زعما اللي غيساعدني في الديكوراسيون، مي هذا غيكون في البيفي. خديت حتى هاد الفراقه هذه اللي كتكون هكا على كتجي 3 ديال ليطاج. خديتها حتى هي لو تيم ديال لانيفرسير، في لو تيم ديال هادشي كله اللي خديت. في الديكوراسيون خديت كلك ارتيكل غادي نوريهم لكم. خديت هاد المثلثات هادو اللي تيتعلقوا، قال لي فيهم 2 متر، ولكن الصراحه ما عرفتش شحال فيهم. دايوغ غادي تشوفوا كلشي ان شاء الله في الفيديو الجايه باش تشوفوا كيفاش جات وكيف. حيت في هاد اللحظه هادي كنصور انا فيها لا فيديو، باقا لانيفرسير ما كايناش. دونك انا كنوجد على شي ساعه باش نكون مرتاحه. خديت ليها هاد التاج هذا. خديت صراحه 3، خديت 2 في لوغوز وخديت 1 في الابيض، لانني ما عرفتش ان واحد غادي نديرو لبنتي، وجوج الاخرين غادي يكون واحد ديال اختي وواحد ديال بنت عم بنتي ان شاء الله. هادشي اللي خديت في زعما خديت اللي خديتو غادي يساعدني في التنظيم. بالنسبه للديكوراسيون خديت ليها غادي ندير لو غوز الابيض، وغادي ندخل معاه هاد الطوغي هذا. خديت هاد الرقم 1، خديت انا الصغير ماشي الكبير، تدير شي 10 دراهم، ميم 10 دراهم يمكن الا بقيت عاقله. فيها واحد العويد كيكون ها هو كيبان هنايا من سميتو، كيكون باش كتنفخيها. خديت معاهم هاد العويدات هانو اللي غادي نستعملهم في لي توست وغنستعملهم في لي كيك. المهم غادي تشوفوا كلشي غنشاركو معكم ان شاء الله. كيجيو دايرين بحال هكا، انا غنوريكم هكا وتيجي طويل. هاد الباكي هادي كتجي دايره شي كدا 20 ولا 30 درهم. كتجي فيها شي 100 حبه. انا كنت فاش جيت للدار فكرت انني خاصني حتى الصغار ديالهم، دونك بدل ما نشري 100 حبه و100 حبه وغيبقاو غير يضيعوا، غادي نستعمل هادو الكبار فاش بغيت، والصغير غادي نقص من هادو غادي نستعملهم. المهم غادي نوريكم كلشي. خديت هاد السينتا هادي غادي نستعملها حتى هي في الديكوراسيون هكا باش يكون الغابيل ديال كلشي. غيكون ان شاء الله غابيل ديال اي حاجه تكون فيها الغابيل مع بعضياتها. المهم راكم فهمتوني بلا ما نبقى نعاود، راني شويه كنخربق في الهضره، ولكن قبلوا عليا، اكيد اول فيديو كيكون شويه تنتعود. المهم خديت هاد السينتا هادي، خديت لها هاد الرقم 1 شميعه. كتحطي شميعه هنا، انا غنوريكم كيفاش، واخا غادي نوريها لكم نهار. كتحطي شميعه هنا هكذا، كتخدميها من هنا هكذا، وكتخدمي الشميعه ديالك هنا كتحليها. انا باقيين غير في الرقم 1 عقبال 2 و3 و24 ان شاء الله، علاش لا. وخديت لها هذه غتهزها ان شاء الله مع هذه. عجبتني، غير كنت كندور في السوق وبانت ليا وعجبتني. كيشعل فيها الضوء، تهزها ان شاء الله نهار كيبقى تلاب، نهار العيد ميلاد. كذلك قبل ما ننسى خديت واحد هاد لي ساشي. كما كتشوفوا شي غولد شي روز والبيض، هادو 3 الالوان اللي غادي نستعملوا ان شاء الله. هادو ساشي اللي ممكن اننا نستعملوهم اللي بغى شي حاجه يديها معاه، ولا ما بغاش ياكل حقه ديك الساعه. المهم كل واحد حر. المهم درنا لهم فاش يديو وصافي. سمحوا لي. وصافي خديت هادشي ديال الشميعات
لي بالون وهذا داكشي كله خديتو. كلشي خديت ان شاء الله. باقي شي حوايج كنتفكرهم، ولكن الاغلبيه خديت. يعني الحوايج اللي باقيين غير شي حوايج بساط. صافي هكذا غادي يكون شاركت معكم كاع المشتريات اللي شريت في عيد ميلاد بنتي اللي غادي يساعدوني. وان شاء الله الفيديو الجاي غنشارك معكم الطريقه ديال التقديم وحتى البوفيه ولا الديكوراسيون اللي غادي تكون ان شاء الله. انا اللي غادي نصاوب كلشي ان شاء الله بيدي. ما بغيتش ندخل شي حد اخر لان هذا عيد ميلاد الاول ديال بنتي، وبغيت ان شاء الله نكون نوقف على اي حاجه. غادي نشارك معكم كلشي كيف قلت. قبل ما نسد لا فيديو بغيت نقول كاع الناس اللي كيتفرجوا فيا وكاع الناس اللي تيشوفوا في هاد لا فيديو هادي، واي وحده محرومه من نعمه الامومه، بغيت ربي ان شاء الله باش يفرحها في القريب العاجل ان شاء الله، وتفرح حتى هي وتذوق هاد النعمه هادي. واللي عندها وليداتها ربي ان شاء الله يحفظهم لها وتكون معاهم، يعطيها صحيحتها وتوقف معاهم وتشوفهم في المراتب العليا ان شاء الله. بغيت نقول لبنتي سنه سعيده، وهذه اول سنه دوزتيها معايا. أه صراحة كانت أجمل سنة غادي تدوز في حياتي. ذقت طعم الأمومة. خفت قلبي ولا تيضرب بزاف، يعني غير لا طاحت كنولي كنحس براسي قلبي تهز من بلاصتو. الله يسمح لينا من الوالدين. يا ربي تقدرني، يا ربي تقدرني وتعطيني الصحيحة وتقدرني انا وباباها باش نوصلوها ونتكبر بيناتنا ان شاء الله، ويجمع شملي انا وراجلي ونلتحقوا به او يلتحق بينا. الله يجمع شملنا، والله يجمع شمل كل واحد مغترب على العائله ديالو. آه، من هذا المنبر هذا بغيت نقول لكم شكرا للدعم ديالكم اللي غادي يكون ان شاء الله يعني من مورا هاد لا فيديو هادي. ونتمنى لكم الخير، والى اللقاء في الموعد الجاي ان شاء الله. مع السلامة وشكرا.